يا خو قول لي، est-ce que عندك ال courage تعيط لعجوز يماك دوكا بتليفون وتقولها نحبك؟ عندي courage ماشي normal كاع. يا راح ريقل يا خو، ديروا haut-parleur. Bien sûr، صح، اصبر، haut-parleur. زيد له، زيد له ال volume. Allô، oui، واش يما؟ اه oui. Ça va، لاباس؟ لاباس الحمد لله. وين راك؟ الحمد لله. اسمعي، نقول لك واحد الحاجه. خير ان شاء الله. خير خير. على بالك باللي نحبك ونموت عليك ونحماق عليك ما تقدريش تعرفي شحال نحبك، ما تقدريش تعرفي نموت على انت. على بالك باللي نموت عليك ونموت عليك ونموت عليك ونموت عليك يما. هكذا. اسمعي، وتما بابا؟ ما كانش. ما كانش. خلاص، دوك نعيط له، صح. انا واش؟ خلاص، ما كان والو. انا قلت لك نموت عليك ونموت عليك ونموت عليك. مواح، موت عليك. بارك الله فيك يا اخو، ربي يخلي لك الوالده ان شاء الله. ما تقوليش حتزيد تعيط للشيخ باباك. Bien sûr، bien sûr، صح. دوك نزيدو نعيطو للشيخ بابا. وين هو ال numéro؟ او غير هنا ال numéro. تك تك، ايوا. ان شاء الله يرفد برك. يرفد يرفد، ان شاء الله يرفد باذن الله. مع رنة الإنجيزي اضغط على 1 وسمع للي عيط لك دعاء اللهم صل على نبينا محمد، وإذا حبيت الرنة الموالية اضغط على 2. الو. الو. Oui، واش با؟ واش؟ Ça va، لاباس؟ لاباس. عندي عفسه نقولها لك. واش من عفسة؟ نموت عليك ونموت عليك ونموت عليك ونموت عليك حتى تطلع الكتيبة، حتى la fin، حتى تخلص الدنيا. نموت عليك بالبزاف، نموت عليك بابا، نحماق عليك، نموت عليك، نموت عليك، وانت على بالك بلي نموت عليك. هكذا. يا لاباس. لاباس. هيا. موت عليك وصايب، راك على بالك نموت عليك، والله غير نموت عليك، نموت عليك بزاف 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 بزاف، puisque انت هو كتافي وانت هو ماشي دراعي اليمين، انت دراعي اليمين و la gauche وحنحطك فوق الراس باذن الله. ماذا بيا نفرحك، هذه هي. موت عليك. ان شاء الله. هكذا. ان شاء الله. يا صح با، صح. Coupé، coupé. بارك الله فيك يا اخو، والله غير بارك.